السلام عليكم. أنا الطبيب الجراح أحمد. أخبرتكم في الجزء السابق عن اتفاقي مع نور بأننا سنغادر المدينة لننسى كل ما حدث معنا في الآونة الأخيرة، كما يمكنكم الرجوع لأي جزء لم تشاهدوه من خلال الروابط أسفل الفيديو في الوصف. حسناً، بما أن نور في المستشفى فقد قررت أن أداوم هذه الليلة، وفي الصباح سأنهي طلب التحويل لمستشفى المدينة التي سننتقل إليها ونغادر دون عودة. كنت أراقب المرضى، ولما أنهيت عملي سرت في الرواق متجها نحو غرفة نور، وفجأة أحسست بخطوات تتبعني من الخلف. استدرت بسرعة فلم أجد أحدا. استدرت مجددا لأواصل طريقي، وفجأة وجدت وجهها قبالة وجهي. صرخت: سارة! وانفجرت ضاحكة كعادتها. ما الذي تفعلينه هنا؟ لم تجبني، لكنها سارت بسرعة ودخلت غرفة نور. قلت: يا إلهي، سوف تؤذيها. ركضت خلفها وسمعت صراخ نور. دخلت الغرفة فلم أجد سارة، ووجدت نور مذعورة. قلت لها: ما الذي حدث؟ أين سارة؟ لقد أغمضت عيناي من الخوف، ولما فتحتهما لم أجدها. أظنها خرجت من الغرفة. النافذة مغلقة ولم تخرج من الباب. لقد اختفت. أخبريني، هل أنت بخير؟ لم تؤذك، أليس كذلك؟ لا، لم تؤذني، لكنها طلبت مني شيئا غريبا. ماذا؟ فصمتت ورفضت الإجابة عن سؤالي رغم تكراري له عدة مرات. قلت لها: نور، أخبريني، ما الذي حدث؟ دعني أنام. خرجت من الغرفة وأنا متأكد من أن نور تخفي علي أمرا ما. تذكرت الطبيب النفسي الذي عالج سارة. توجهت نحوه وقلت له: أعلم أنك لا تصدقني، لكن عليك أن تسمعني. الموضوع ليس له علاقة بانفصام الشخصية. وأخبرته بكل ما حدث، وكيف ماتت ثم ظهرت مجددا، وبأنها صارت تختفي في أماكن وتظهر مجددا في أماكن أخرى. فقال لي: لن أصدقك، لكنني لن أقول أن ما تقوله كذب. وما الحل برأيك؟ قال: دعنا على اتصال، وإن ظهرت اليوم أخبرني. ما الذي ستفعله؟ لن أخبرك، فإن كان ما تقوله عنها حقيقة فعليكم ألا تتحدثوا بشيء لا يجب أن تعرفه، فقط استعملوا الكتابة. عدت إلى غرفة نور. كنت أظن أنني سأجدها نائمة، لكنها كانت تبكي. قلت لها: ألم تنامي؟ وما حالك هذه؟ أظن أنه حان الوقت لنفترق. طلقني يا أحمد. اندهشت، ثم تذكرت ما قاله الطبيب. أخرجت ورقة وقلم وكتبت لها: لا تتحدثي، فهي تسمعنا. لقد وعدتك بأنني لن أتخلى عنك ولن أفعل. اكتبي ما الذي قالته لك. أخذت نور القلم وكتبت. قالت لي: اتركي أحمد وشأنه، فأنا أحبه، وإن لم تنفذي ما أقوله فسوف يموت كلاكما. كتبت لها: لا تخافي، سنحل هذا الأمر الليلة. فجأة لاحظت أن نور تنظر خلفي وهي مذعورة. استدرت فوجدت سارة تقف وهي غاضبة. سرت قشعريرة باردة في جسدي. هذا الخوف سيوقف قلبي تقريبا. قالت: ما الذي تفعلانه؟ أخذت هاتفي واتصلت على الدكتور من دون أن أرفع الهاتف حتى لا تكتشف أمري. لقد تحدثت، وعندما تتحدث تحدث مصيبة. قلت لها: ما الذي تريدينه أنت؟ أنا مريضة، افحصني الآن. لن أفعل، لأنك لا تهمينني، ولأنك دمرت حياتي. ليتك أخبرتني بما تريدينه من البداية حتى لا نصل إلى ما نحن عليه. ربما كنت سأساعدك. وفجأة قطع كلامي صوت القرآن. إنه الطبيب. لقد شغل القرآن على مكبرات الصوت في المستشفى. بدأت سارة تغلق أذانها تارة وتضحك ضحكتها الغريبة تارة أخرى، ثم قالت بصوت مرتفع: ساعدني. حسناً، سأخبرك. لقد كنت روحا مرحة أسكن هذا الدب، وأعجبت بك حين دخلت إلى محل الهدايا. أوقف هذه القراءة. رأيتك كيف تحب أختك،
فأعمتني الغيرة واستوليت على جسدها. قلت لكم أوقفوا هذا القرآن، ألا يسمعني أحد؟ ثم رأيت حبك لوالديك فقتلتهما، وسأقتل كل من يحاول الاقتراب منك وكل من يحاول إبعادك عني. وبدأت تصرخ: أوقفوا القرآن، إنه يؤذيني. ثم رفعت يديها ونفخت بقوة وانقطعت الكهرباء. والغريب أن صوت القرآن لم يتوقف. أمسكت نور بيدي وهي خائفة. قلت لسارة: أنا أكرهك ولن أحبك أبدا، ولو خيروني بين الموت وحبك فسأختار الموت. بدأت تصرخ وتقول: لا تقل ذلك، أنت تحبني، امنحني فرصة، أوقف هذه القراءة فهي تحرقني، أنا أموت، أنا أختنق بالقرآن. وفجأة اختفت. اتصلت على الطبيب النفسي فجاء إلى الغرفة وقال: أظنها لن تظهر مجددا، كنت أراقبكم من خلال الكاميرا التي هناك، وأقول لك الآن أظنها جنية عاشقة، ولكن لا تخبر أحدا بأنني أؤمن بتلبس الجن للإنسان، إنه انفصام شخصية. وبدأ يضحك. قلت له: كيف انقطعت الكهرباء ولم ينقطع صوت القرآن؟ توقعت أن تفعل ذلك، لذا أخذت الكهرباء لمكبرات الصوت من الاحتياطي الذي في الخلف. شكرته على صنيعه وغادر الغرفة. نظرت إلى نور وقلت لها: لازلت خائفا من أن تعود مجددا. بقيت صاحيا طوال الليل أراقب نور وأتوقع ظهور سارة من جديد، لكنها لم تظهر. وفي الصباح وعند دخول الفريق المناوب ذهبت أنا ونور وقدمنا طلب التحويل، وطلبت منهم الاتصال بنا حين تتم الموافقة عليه. كنا سنغادر المستشفى حين ناداني أحد الممرضين: دكتور أحمد، دكتور أحمد. استدرت فقال لي: نحتاجك في مصلحة حفظ الجثث. قلت لنور: انتظريني هنا، سأعود. سرت خلف الممرض، وهناك وجدت طبيبا آخر، والذي قال لي: هناك جثة استلمتموها أمس لكن بدون اسم، لم نستلم وفيات أمس. نظرت إلى الجثة فوجدتها لسارة. إذن لقد غادرت الجنية البلهاء وأعادت جسد سارة إلى حيث ينتمي. نظرت إلى أختي بحزن، ثم قلت له: إنها أختي، ماتت في حادث سيارة، ستكون جنازتها اليوم. ذهبت لأخبر نور فوجدتها بجانب سيارة الإسعاف وهي تصرخ. ركضت نحوها فوجدتهم قد أحضروا والدها، وقال الممرض: أنا آسف، لقد توفي في حادث سيارة. أقمنا جنازة سارة وحماي، وعرضت منزلي ومنزلها الذي ورثته عن والدها للبيع، وغادرنا المدينة وأقسمنا ألا نعود إليها أبدا. أشكركم أصدقائي على متابعتكم لقصتي، وأتمنى أن تكون حقا قد أعجبتكم وعشتم معي تجربة جميلة، كما أتمنى منكم ألا تذهبوا بعيدا لأن هناك قصصا كثيرة في انتظاركم، وإياكم أن تفوتوا متعتها وأحداثها الجميلة. بصراحة تمنيت لو لم تنتهي قصتي لأنني لم أرد مفارقتكم، لكنني سأشارككم مشاهدة القصص القادمة، وإلى ذلك الحين سأقول لكم مع السلامة.